الوغ الحاجه الاولى اللي نبداو بها قبل ما نبدا نمد لكم دي توتو على كيفاش تستخدموه، الاولى نعرفوا واش رانا نشوفوا قدامنا هنا كي نحلوا لاس بي اس اس. انا لا فيرسيون اللي راني ندير لكم بها سي لا فيرسيون 22. كاين دي فيرسيون نورمالمون جاو موراه، نورمالمون وصلوا حتى ل 25 جو سي با. بريف انا هاد لا فيرسيون اللي راها عندي نورمالمون الفيشي تاعها مازال عندي في البيسي، غادي نحطها لكم في ان لين درايف باش تيليشارجوه. اللي بغى خير منها يحوس بيان سور في جوجل. بون انا غادي نقول لكم غير لو بلوز امبورطون اللي غادي نستعملوه، ما غاديش نهضر لكم على وكاع واش كاين في لاس بي اس اس، صديق صوالح اللي انا فريمون احتاجيتهم كي كنت ندير في لونكات تاعي. هنا في فيشي عندنا نوفو نحلو بها صفحه جديده نتاع لي دوني، اوفرير نحلو بها صفحه تكون ديجا عندنا نتاع لي دوني. عندنا هنا اناليز هي اكثر حاجه غادي نستعملوها، سورتو statistique descriptive فيها لي فريكونس ديسكريبتيف و طابلو كروازي، هادو ثلاثه اللي غادي نهضروا عليهم ان شاء الله. في لي طابلو نهضروا على لي طابلو بيرسوناليزي و لي جو دو ريبونس مولتيبل، ثاني ها هما لي جو دو ريبونس مولتيبل نهضروا عليهم. هادو فاش غادي نسحقوهم كي يكون عندنا دي كاستيون اشوا مولتيبل، كي تكون اون كاستيون فيها شحال من اقتراح مي اللي غادي نسقسوه غادي يخير واحد برك، ما تكونش كاستيون اشوا مولتيبل. بصح كي تكون عندنا بليزيور شوا وهو قادر يكوشي 2 3 تما وين ما نقدش نديرها في اون سول فاريابل، نكون اوبليجي عليا نديرها في ان جو دو ريبونس مولتيبل اللي غادي نشرحها لكم بيان ديتاي من بعد ان شاء الله. واش غادي نسحقوا لي غرافيك بيان سور. ما عندك علاه تروح ني وورد ني اكسل باش دير دي غرافيك يخرج دي غرافيك شابين شواغي اللي تعرف كيفاش تسقمهم منا. كاين اللي كيشوف لي غرافيك هنايا في اس بي اس اس دو كاليتي ميديوكر ما يبغيش يدير بيهم، مي هما تقدر تبدلهم وتردهم كيما لي غرافيك تاع وورد وكيما تاع الاكسل. نسحقوا هاد البوطون هذا على واش كي نكون راني غير كي حليت اون بواط دو ديالوج باغ اكزومبل، كنت ديجا درت اناليز فريكونس، ما نعاودش كاع نولي اناليز ونحوس عليها نلقاها غير هنايا، ها هي فريكونس داكور. صدير هذاك شغل راكورسي لي بواط دو ديالوج اللي راني غير كي حليتهم دروك. هنايا في انسيري اون اوبسيرفاسيون ولا انسيري اون فاريابل، هادي هنايا هادو هما لي زوبسيرفاسيون هادو هما لي فاريابل. هنا دايرينها غير باش اللي ما يعرفش يلقاهم، ما هي اتو مومون تبغي تجي هنايا باغ اكزومبل تزيد اون فاريابل كليك دروا انسيري اون فاريابل، ولا هنا باغي نزيد اون اوبسيرفاسيون وين ما بغيت باغ اكزومبل هنا كليك دروا انسيري لي زوبسيرفاسيون. نسحقوا تاني هذه لا سيليكسيون دي زوبسيرفاسيون، هذه شنديروا بها كي باغ اكزومبل باغي نشوف غير جزء هكا من لا بوبولاسيون اتودي تاعي ونشوف لي ريبونس على حسابهم. ناخذ اكزومبل على لونكات تاعي، باغي نشوف غير مثلا لي فام انسانت اسكو يبراتيكو لوتوميديكاسيون ولا لا. مانيش باغيه نشوف كاع مانيش باغيه نشوف لي زوم، مانيش باغيه نشوف لي فام كي نو سون با انسانت، باغي نشوف غير لي فام انسانت. نديرها منا صادير منا سيليكسيوني لي زوبسيرفاسيون اللي باغي نخدم بهم، و اتو مومون نعاود نولي نقلع هذاك لو فلتر كيما نقولوا ونعاود نولي لتوت لي زوبسيرفاسيون. الوغ هادي ديداكتيسيال هادي كي تكليكي فيها تعطيك اون باج ويب. هذيك الباج ويب دايرين فيها لي توتو مكتوبين صادير من عندهم هما لي فونداتور اللي هم دايرين هاد اللوجيسيال. هاد لي ديداكتيسيال انا قريتهم في الديبي واستفاديت منهم في الحق، بديت بيهم مي لي فيديو في اليوتيوب هما اللي عاونوني اكثر باش زعما عرفت نخدم بيه. هاد لا توش تاع ليبيلي دو فالور واش خدمتها هنا نعرف اسكو لاس بي اس اس راه فاهم لي فالور تاوعي ولا لا. معناتها انا كي نكتب له اني غادي نقعد نعطيه دي شيفر، غادي نقعد باغ اكزومبل بور فام نكتب لها 1 بور اوم نكتب له 2. الا كان هو راه فاهمني باللي ال1 سي فام و2 سي اوم، غادي كي نكليكي هنا ال1 اللي نكتبه انا هنا يولي اوم و2 اللي نكتبه يولي فام. الا ما راش فاهمني يقعدوا لي شيفر ما يتبدلوش، سما هادي نعرف بها اسكو راه فاهم لي دوني اللي راني نمدهم له ولا لا.
هاد لا لين هنايا فيها لي فاريابل. لي فاريابل qu'est-ce que ça veut dire معناتها لي كيستيون. chaque colonne c'est une question. les questions bien sûr تاع لو كيستيونير اللي درت بيه لونكيت. وهنايا هاد لي لين هاد لا لين هادي واش فيها لي زوبسيرفاسيون. ما معناتها اوبسيرفاسيون؟ معناتها اون ريبونس. كل سطر فيه اون ريبونس تاع واحد من الناس اللي سقسيتهم في لونكيت تاعي. هذا كلشي في الفيو دو دوني. كي نروح فيو دو فاريابل، واش هي فيو دو فاريابل هادي؟ هنا وين نفهمه لي كيستيون تاوعي. هنا تولي شاك لين سي اون كيستيون. هنا في الفيو دو دوني عندنا شاك كولون سي اون كيستيون، بصح هنا شاك لين سي اون كيستيون. واش نقول له كيفاش راني باغي نسميها هاد لا كيستيون، لو تيب تاعها نيميريك ولا سي اون شين دو كاركتير، لا لارجور تاعها شحال تدي من شيفر، كيفاش باغيتها ليبيلي معناتها كيفاش باغيتها تخرج لي في لي سورتي وفي لي زاناليز في لي غرافيك. هاد ليبيلي هذه هي اللي تخرج لي كي ندير غرافيك ولا اناليز ولا لي فالور اللي قلتها لكم. باغ اكزومبل كي دير 1 سيتادير اوم، 2 سيتادير فام، تكتبها هنا في لي فالور. المونكون، هاد المونكون واش هو؟ لي فالور مونكونت باغ اكزومبل تكون مديت لي كيستيونير ل100 واحد، من بعد كي لميت لي كيستيونير لقيت بلي كاين كالكوزان ما جاوبوش على كالكو كيستيون. هادوك الاجابات ناقصين، نقلع كاع دي كيستيونير على خاطر كالكو ريبونس ناقصين. لا، ندير نعمر هادوك لي فالور اللي جاوب عليهم نعمرهم، واللي ما جاوبش عليه نديره مونكون. ومن بعد نفهمكم كيفاش نديروا هاد لي فالور. هادي كولون سي با امبورطون، سي لا لارجور تاع لا كولون توجور نقدروا نفيكسوها منا. l'alignement gauche ou la droite, mesure, c'est-à-dire la question هذه la variable تاعها est-ce que c'est une échelle qui m'a l'âge, qui m'a le temps, est-ce que هادو des variables qualitatives nominales qui m'a par exemple femme homme ما بكاش بيناتهم ordre par exemple oui ou non ما كاش بيناتهم ordre بصح est-ce que des variables qualitatives بصح ordinal كيما par exemple niveau d'études كاين primaire فوقه moyen فوقه secondaire فوقه supérieur. ولو رول هذا سي با امبورطون، انا عمري ما خربت فيه وما ديرونجانيش، صديق كاع في خدمتي. هذا هو ليسونسيال على سافوار قبل ما نبداو نخدموا ان شاء الله بلاس بي اس اس.